راح. روح روح روح. السلام عليكم. عدم كنا في حنا هذا وجه خلي. تفضل. هي سلم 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 سلم. خويا هيا بزاقة. روح علي. Joue en tant que vétéran. تشوف ما تعرف لا gaucher لا droitier وما يلعبش défenseur. 10 direct. faux neuf. وعندها رضوان قال لي vétéran ويزعق علينا normal. سومبريرو بلا semelle. شوف كنت نقول لك الاخ، كنت نقول لخو انا في المقبرة direct نوض، قالوا لي لا خرجت المقبرة ذاك الوقت. عرفت لكم اقل شيء نجمع قلت لكم المقبرة، قلت لها هذا القبر ما تخلصش. donc كنا صحيت وكنا دايرين حاجة باش نديروها، يعني هذه هي كاش حاجة كيما الوالدة ان شاء الله حبت تروح هذا العام c'est bon، من عندها من حتى رمضان، ومن رمضان صحيح تحب العام الجاي ان شاء الله à partir du mois de novembre تسالوا حاجة. حنا هذه العمرة ان شاء الله. رضوان انا من دروك رضوان اللي خير كاع les anciens تاع لازم يلمهم 10 ولا 15 يعطيكم la décision تاع العمرة وتجوا تحضرونا ويعطيها لك، هكا تنحسب عليهم كاع ما تنحسبش علينا ان شاء الله. لا خليها قادر شوي. لعبوا الماتش تاع contre Algérie Russie. Premier match international الاخضر. International Algérie Russie. Russie. هذه جبناها لكم هايلة. هيا نشوف رضوان، نشوف نوض انتم اولاده. هيا نوض نوض، هيا نوض بزرقه، روح نوض كثير. تشوف هذه c'est bon، خليه يدير لك شوية. تشوف هذه médaille هذه رضوان الولد تاعو. هذا وسي بن زرقاء فهمت. خليهم خليهم اصطفي لنا التليفون. هات لي علي المصحف، قطع قطع المصحف. هذه خلوها عند الوالدة، وين الوالدة وين مسكينه ترقد. هذيك تشوف donc c'est des cadeaux symboliques يعني. بارك الله فيكم. هذه هذا التليفون يديه سيدي حمد كسير عطية الولد. هاي هاك هاي ها ولا هذا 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 اسكت اسكت. هذه بالزرقاء ثاني يعطيك هذه. اروح خالد اروح. هذه باسم les citoyens تاع معسكر، حضر كاع les jubilés تاعهم. هاي فرق. قالت هذه شوف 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 المصحف رضوان. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اليوم جينا نكرموا عائلة حبي حسني، فقيد كرة القدم الوهرانية اللي غادرنا مؤخرا، لاعب كبير اللي كان لاعب دولي وادى المشوار تاعو الرياضي والواجب تاعو يعني الرياضي. لعب في فريق جمعية وهران، ولعب كذلك في فريق القبة، ولعب في فريق يعني بلونتار، ولعب في فريق لايشو. هو يعني احد اللاعبين البارزين اللي عرفتهم كره القدم الوهرانيه سنوات الستينات والسبعينات. شهادة الاخضر بلومي وقومري رضوان اليوم اللي اكدوا ان هذا اللاعب كان موهوب وكان من اللاعبين يعني اللي كانوا يمتازوا بفنيات رياضية معتبره. كذلك يشهد عليه بلومي ويشهد عليه ثاني قومري رضوان بان الجزائر يعني حبي هو من القلائل اللاعبين القلائل اللي عرفتهم الجزائر وكان عندهم قذافات قوية. سجل اغلب الحراس اللي كانوا في الستينات السبعينات حبي حسني سجل عليهم. الحاجة اللي يعني فرحتنا اليوم هي الاخلاق تاعو. اليوم جينا المنزل تاعو، كرمنا العائلة، اهدينا عمره للزوجة، وهذا اقل شيء ممكن نقدموه لحبي حسني. احد يعني اللاعبين البارزين اللي عرفتهم كره القدم الوهرانيه، ونقولوا له ربي يرحمه. السلام عليكم. اول حاجة نطلبوا الرحمة للوالد الله يرحمه، ونشكروا جمعية la Radieuse على راسها قاده شافي. حنا كيما نقول لك الشهادة تاع les anciens joueurs، لاعبين قدامى كيما قمري رضوان والاخضر بالرومي وبالزرقاء، هي اكبر دليل على حسن الاخلاق اللي كان مخليها même هنا في الحي ولا وين ما كان يروح، في الخدمه، في الحي، كاع الناس كانت تشهد عليه حسن الخلق تاعه. حنا نطلبوا له الرحمة ونشكروكم والسلام عليكم. الرحيم. نزلنا بيت حسني حبي، هذا اللاعب القدير مرحوم، كان في ذاك الوقت الستينات والسبعينات. انا كانت لي فرصة لعبت ضده، ضد mais كان مع l'USMO. عنده واحد la touche de balle يعني exceptionnelle. لحد الان يعني بكل صراحة في الغرب الجزائر مارش كاينين لاعبين كيما تاعها يعني. وكذلك tellement كان un grand joueur راح l'équipe nationale، لعب عده مباراة وديه ولا رسميه. donc في ذاك الوقت الستينات تكون parmi les meilleurs، donc c'était un grand joueur. donc انا كان لاحظت كما ذكرت لعب ضده، عنده تبارك الله الاداء كان لاباس، ولعب عده فرق هنا في الغرب حتى في القبة الجزائر. donc انسان دار الواجب تاعه الوطني، لعب على العلم، donc يستاهل الزيارة هذه ونطلبوا له الرحمه. وهذا الجنة زرنا ولاده هنا، ان شاء الله الصبر معهم ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا جينا هنا عند عائلة حسني الله يرحمه، واليوم la veille تاع الجمعة، ان شاء الله طلبوا له الرحمة. وقادة قادة chaque fois قادة الراس كما يقول لك، قادة à chaque fois هذا. انا نشكرو بزاف بزاف parce que à chaque fois ما يعيط لنا n'importe quelle heure، تشوف وقت تاع كسمو جينا سمحنا في صوالحنا، بصح mais تكون صوالح هكا تاع مريض ولا حاجة تاع خيرية ولا هادي il est présent. ماشي زعما نزلت له les fleurs، mais حقا c'est vrai راه يدير كاع حاجة اللي ما راهيش ندار d'autres associations. واحد يهضر صح ولا خضر ثانيك هو الشاف تاع la Radieuse اخويا مع بزرقه، نشكرهم بزاف بزاف. والعائلة خلى حسني خلى بصمات كما يقول، هذا لعب في جمعية وهران، لعب في فريق وطني، وخلى اولاد اللي نشكرهم بزاف بزاف عاقلين. وكان ولد تاع هذا سليمان كان يلعب في جمعية وهران، كان عنده الحظ باش يروح بعيد، mais الله غالب الظروف. قلت لك حبي حسني، قلت لك عاني عن تعريف، وكون ما تهضرش معاه ما يهضرش يعني، نقولها لك. وحنا كنا نحشموا منه بزاف بزاف parce que ما كانش عندي الحظ باش نلعب معاه، بصح لعبت contre عليك l'USMO وجمعية وهران في 19 جوان عقل، وربحونا 2 buts à 1، ربحناهم 2 buts à 1. parce que حسني techniquement ذاك الوقت اللي كانوا راهم يديروا كريستيانو ما كانش كان حاجة la technique، كان يقول لك حاجة تاع. ونطلبوا له الرحمة ونطلبوا الشكر للعائلة تاعه. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على اشرف المرسلين. Mon témoignage en tant que ancien footballeur. Pour l'anecdote كنت en sélection d'Oranie مع السي الاخضر بلومي وعلى باله مع الشيخ مغفور. Mon deuxième témoignage en tant que إنسان تاع إذاعة الوطنية. وال troisième témoignage جار سي حبي حسني الله يرحمه. انا كنت صغير من حبي كان يسموه، c'était un des كيما ذاك دروك كريستيانو رونالدو، ولا في وقت بلومي يقول لك انا نلعب بلومي منا. Pour nous y avait trois joueurs ولاد وهران، حسني، بونس، فريحه، c'était les baroudeurs تاع l'Oranie. Pour l'anecdote سي رضوان بالك ما يعقلش عليها خاطر كان يخسر بزاف مع المولوديه، بصح le match phare تاع السي حسني الله يرحمه c'était en 68 ستاد 19 جوان، كي حبي تيرا وضربت البارة ومن بعد بنديده ماركا ال but، deuxième but de la victoire، c'est je crois c'est la seule victoire تاع l'ASM contre المولوديه. في الستينات، في الستينات، في الستينات، في الستينات. Pour Hasni الله يرحمه، انا j'ai connu l'homme, le grand frère, si c'est pas le père. Sa carrière sportive انا عرفتها à travers les aînés تاع وقته، كيما ميدا كريم، كيما نور الدين بالرحال، عندنا العربي قاسمي et les témoignages التوالا هادو نتاع كيما نتاع سي بلومي وسي محمد رضوان. Sinon حسني il était trop discret, même مع ولاده هنا ne connaissent rien de sa carrière footballistique. ما ينجم يقول لكم والو parce que ما يهدر ما يقول ما والو. Il était trop modeste, ما يبغي les médias، ما يهدرش معاهم بزاف les médias. كان شحال من واحد، la dernière fois on l'a sollicité, je l'ai encouragé، قلت له ودي حسني زعما، قال لي j'ai peur، قال لي je fais des trous de mémoire، قال لي j'ai peur d'oublier des gens، نسى ناس وكلش ونظلمهم. C'est pour ça il était toujours discret وعمره ما دخل روحه حتى في حاجه. Il n'a jamais, même en tant que vétéran footballeur تاني, ça fait plaisir de le voir jouer le sombrero de gauche et de droite, les tirs. انا je le disais وراه pour ne pas être، انا نقول coach تحسني avant jouer, mon idole c'était Belloumi, faut le dire, les années 80. Coach تحسني، بلومي ça sera au second plan.